معك نقطة، تفضل. نقطة بلوم الذهبية، كيف فيي أخدمك؟ لا sorry، ما فيك تسافر هلا. أكيد أستاذ، بال miles اللي جمعتهم من كل بطاقاتك ال debit وال credit فيك تسافر وين ما بدك، و high season كمان. High season كمان. لا sorry، هول النقط راحوا عليك. لا ما بتخلص مدتهم، فيك تدفع فيهم الأوتيل وتنقي هدية من ميات الهدايا، لابتوب، كاميرا، ساعة، make up، عوينات، تليفونات. عذرا ان الرقم المطلوب خارج الخدمة. استعمل كل بطاقات بنك لبنان والمهجر لتربح هدايا أكثر. Golden Points أقوى نقطة.